وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن ابي نجيح عن مجاهد عن ام هانئ رضي الله تعالى عنه قالت قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني مكة وله 4 غدائر. هذا حديث غريب. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا ابراهيم بن نافع المكي عن ابن ابي نجيح عن مجاهد عن ام هانئ رضي الله تعالى عنه قالت قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن مكة وله 4 ضفائر. هذا حديث حسن. وعبد الله بن ابي نجيح المكي وابو نجيح اسمه يسار. قال محمد لا اعرف لمجاهد سماعا عن ام هانئ رضي الله عنها. باب. وبه قال حدثنا احمد بن مسعود قال حدثنا محمد بن حمران عن ابي سعيد وهو عبد الله بن بصر قال سمعت ابا كبشة الماني رضي الله تعالى عنه يقول كانت كمام اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فتحا. هذا حديث منكر. وعبد الله بن بصر بصري ضعيف عند اهل الحديث ضعفه يحيى بن سعيد وغيره فتح يعني واسعه. باب. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن حوز عن ابي اسحاق عن مسلم بن نذير عن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال اخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بعضلة ساقي او ساقي قال وقال هذا موضع الازار فإن أبيت فأسفل وإن أبيت فلا حق للإزار في الكعبين. هذا حديث حسن صحيح رواه شعبة والثوري عن أبي إسحاق. باب. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا محمد بن ربيعة عن أبي الحسن العسقلاني عن أبي جعفر بن محمد بن ركانة عن أبيه أن ركانة رضي الله تعالى عنه صار عن النبي صلى الله عليه وسلم فصرعه النبي صلى الله عليه وسلم. قال ركانة رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن فرق ما بيننا وبين المشركين العمائم على القلانس. هذا حديث غريب وإسناده ليس بالقائم ولا نعرف أبا الحسن العسقلاني ولا ابن ركانة. باب. وبه قال حدثنا محمد بن حميد قال حدثنا زيد بن حباب بن ابو ثمينة عن عبد الله بن مسلم عن عبد الله بن بريدة عن ابيه رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل النبي صلى الله عليه وسلم وعليه خاتم من حديد فقال ما لي أرى عليك حلة أهل النار. ثم جاءه عليه خاتم من صفر فقال ما لي أجد منك ريح الأسنان. ثم أتاه عليه خاتم من ذهب فقال ما لي أرى عليك حلة أهل الجنة. قال من أي شيء أتخذه؟ قال من ورق ولا تتمه مثقالا. هذا حديث غريب. عبد الله وعبد الله بن مسلم يكنى بطيبة وهو مرغزي. باب. وبه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عاصم بن كليب عن ابن أبي موسى قال سمعت علي رضي الله تعالى عنه يقول نهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم عن القصي والميترة الحمراء وعن ألبس خاتمي في هذه وفي هذه وأشار إلى السبابة والوسطى. هذا حديث حسن صحيح. وابن أبي موسى هو أبو مرتضى بن أبي موسى واسمه عامر. باب. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسها الحبرة. هذا حديث حسن صحيح غريب. ما شاء الله. آمين.